نتكلم سمعوني عالقرض الفلاحي البنك اللي هنيكم ويرضي كل واحد فيكم. بغيت اسيدي نشري داري عليك بالقرض الفلاحي ولا نشري طوموبيل عليك بالقرض الفلاحي ولا سلاف المشروعي عليك بالقرض الفلاحي. القرض الفلاحي مع الفلاح ديما وفتح بيبانو لكم حتى انتوما. قرض الفلاحي لينا كاملين من زمان وحنا مفاهمين. القرض الفلاحي للمغرب التزام دائم.